Très bien. Fait que nous on a les effets de l'investissement. Oui, la suite. Donc 15. On était en train d'expliquer donc 15 comment donc pourquoi 15 il a recommandé à l'État d'investir parce que l'État qui investit اش غادير لنا حنا غادي نشوفوا هذا ليفي هذا هو ليفي ملتيبليكاتور 15 هو اللي يهضر عليه دونك ليطا ملي كتانفيستي هنا غادي يكون عندنا واحد يعني ليطا ملي غدير مثلا البنى التحتيه قلت لكم البنى خاصه على ليبوك ليطا استثمرات في البنى التحتيه في الولايات المتحده الامريكيه واخا هو سي ان ايكونوميست بريطانيك يعني لي ريكومونداسيون ديالو خدتهم اساسا الولايات المتحده الامريكيه يعني طبقوا في الولايات المتحده الامريكيه المشاريع الكبرى السدود الطرق في الولايات المتحده الامريكيه كتلقاهم داروا في لي زاني 30 وهما اللي نعشوا الاقتصاد الامريكي انذاك يبان الازمه ديال بعد الازمه ديال 1929 كيفاش لان انت ملي الدوله ملي كتستثمر بعدا غيكون عندنا خلق فرص الشغل واحد العدد ديال الناس غيخدموا فاش في الطرق في السدود هذوك الناس ملي غادي يخدموا غيتخلصوا غيولي عندهم ان ريفوني اش غيديروا بهذاك لو ريفوني غيبغيو يستهلكوا اش خص يكون فين غيستهلكوا دونك غيتولي عندنا ان دوموند دونك غنعشوا لا دوموند الا نعشنا لا دوموند القطاع الخاص ديك الساعه اش غيبان ليه بان كاين ناس عندهم دخل باغيين يشريو ماشي بحال في الاول حتى واحد ما خدام اما دابا كيبانوا لي الناس خدامين عند الدوله في المشاريع وباغيين هذا باغي يشري هذا باغي في طالبين دونك انا القطاع الخاص غادي يستثمر دونك هادشي علاش غنشوف واحد ان ترويزيام ايفي اللي هو ليفي دونترينمون شنو هو ليفي دونترينمون ليفي دونترينمون هو التاثير ديال الاستثمارات على استثمارات اخرى وخاصه استثمارات ديال الدوله على الاستثمارات في القطاع الخاص احيانا ما تسناش من القطاع الخاص يستثمر الى ما كانوش استثمارات دارت مسبقا في البنى التحتيه مثلا ولا استثمارات ديال الدوله انت واحد البلاصه ما درتيش فيها الطريق ما فيها لا طريق لا والو واش اسكو سي فاسيل يجي شي واحد يدير المقاوله ديالو تما سيبوزون هاد لاصطاح كون ما مهيئش مثلا كايناش طريق ما كايناش دي بون ما كاينينش واش ممكن انا واش ممكن تجي هاد لا سوسيتي هنا دير المشروع ديالها هنا امبوسيبل هناش كان في الاول كان الخلا دونك ما يمكنش غادي تجي سوسيتي ولكن ملي كدير انت الطريق وتدير القناطر وتدير تتهيئ وتدير لاميناجمون ديال واحد المدينه جديده سميتها لاصطاح وتدير هنا دابا جات الشركه هنا راه كاينه واحد الشركه اخرى اللي هي يلاه كتقاد حتى هي مع ديالها جاو شركات غيوليو يجيو هنايا ممكن يجيو عندك شي دونك هنا هذا كيتسمى لو ترويزيام ايفي كيتسمى ليفي دونترينمون ليفي دونترينمون هو ليفي ديال الانفستيسمون على اش على ان اوتر استثمار انت دير استثمار ما تديرش راه الوقع ديالو قد يكون هذاك الاستثمار كيكون سبب انه يكونوا استثمارات اخرى ماشي بالضروره الدوله حتى الاستثمار في القطاع الخاص سي بون احيانا انت تدير استثمار قطاع خاص خلي كاع القطاع العام تدير استثمار تتخلي واحد اخر يولي حتى هو يجي يدير استثمار حداك انت درتي ايكول بريفي استثمار خاص غيجي ما كان حدا حتى حانوت غيجي واحد مولاي يقول لك هذا دار ايكول والله الا كاينين الدراري هنايا اجي ندير حلابه هنا دونك انا هذا شنو هو افي اش افي دونترينمون ان انفستيسمون بريفي كي انجوندري اش ان اوتر انفستيسمون بريفي vous avez compris maintenant les trois effets هادو هما اللي غنشوفوا باقي ما شفناش دو غنشوفوهم en détail. On a d'abord documenté que l'effet d'entraînement ou un investissement il engendre un autre investissement, que l'effet multiplicateur ou un investissement il engendre la croissance économique ou que l'effet accélérateur la croissance économique qui engendre l'investissement. La suite. La théorie keynésienne, fin que tu وقفتي. Ah oui, tu termines. Elle consiste à dire que pour sortir du sous-emploi durable,
l'État devait intervenir en investissant. Donc هذا هو كينز كيقول بان الدولة خصها تدخل فاش في الاقتصاد عن طريق l'investissement public. استثمار. Oui. Les raisons. La raison de l'investissement se trouve dans l'effet multiplicateur. Oui. Cet effet multiplicateur de l'investissement est un effet de revenu, c'est-à-dire que l'investissement va augmenter le revenu des ménages. داكشي اللي قلنا l'investissement il va créer des revenus ou il va augmenter le revenu ديال les ménages. C'est bon. Donc avec l'investissement il y aurait هذوك الناس اللي غيخدموا غيولي عندنا un revenu supplémentaire. C'est bon. Donc on a le revenu donc par la suite il sera utilisé pour la consommation, l'investissement, etc. Oui. Quand l'État investit, il va contribuer à une production supplémentaire, voire même des créations d'emplois. L'État va employer plus de main-d'œuvre et favoriser une plus forte utilisation des machines, origine de nouveaux revenus. La production va augmenter ainsi que les revenus des salariés. L'investissement va donc avoir un effet multiplicateur. Oui. Il se peut que les entreprises soient en pleine capacité de production. Dans ce cas, l'effet multiplicateur est nominal. Tension inflationniste, oui. Inflationniste. D'où l'importance du mécanisme d'accélérateur pour éviter cette augmentation de l'inflation. Il faut considérer le phénomène de l'accélérateur puisque l'augmentation de la demande entraîne une augmentation de l'investissement. De l'investissement. غنشرح لكم هذا الدوزيام باراغراف حتى تفهموا مزيان ليفي ملتيبليكاتور ونفهموا مزيان ليفي اكسيليراتور وغنرجع للدوزيام باراغراف ديال لي طونسيون اش كيقصدوا بلي طونسيون انفلاسيونيست. هذا الدوكيمون قريناه ولينا غنعاودوا نرجعوا عليه غيكون نرجعوا ليه وغادي تجاوبوا على لي كيسيون. دونك سا سرا ان دوفوار à la maison باش تجاوبوا على هاد لي كيسيون. سي بون. دونك je passe directement l'effet multiplicateur. Oui. Exemple. Oui, un volontaire pour lire l'exemple. Le tableau suivant montre. Oui. Allez-y. Exemple. Le tableau suivant montre les revenus créés par un investissement initial de 1100 de 100 000 dirhams. 100 000. 100 000 dirhams à travers 4 périodes. Sachant que les revenus ne sont pas totalement consommés. La propension marginale à épargner. La propension marginale à épargner est de 20%. La consommation représente elle-même les revenus pour l'autre agent. Oui. Complet tableau. On constate que l'investissement initial de 100 000 dirhams est engendré. دونك باش نفهموا اكثر غادي نعاود هذاك لو طابلو غنرسمو وغادي نحاولوا واخا عندكم لي ريبونس غنعاودوا نجاوبوا عليه كوم سا بور que vous puissiez comprendre منين جاو هذوك لي شيفر. دونك هنا vous avez عندكم les périodes فوق les périodes de temps. On a la première période, on a la deuxième, on a la troisième, quatrième, on a le total. Nous avons le revenu de départ, 100 000 dirhams. C'est bon, on a la consommation, on a l'épargne. La consommation, 80 000, on a l'épargne, 20 000. C'est bon? Donc là, on vous demande de compléter le tableau. درت معكم نتوما la propension marginale, la propension moyenne, la consommation. C'est la consommation. ماشي هاد الجروب اللي درت معكم la propension marginale, la propension moyenne à consommer. درت معكم la définition نتوما ديال la consommation non ما درناش لي كالكول etc. المهم l'essentiel هنا غادي تشوفوها في la vidéo après. المهم l'essentiel هنا le revenu 100 000 dirhams. Donc هذا le montant investi donc de départ. 100,000 درهم يسواج هذا un revenu في la première période ياك هذا le revenu غتستهلك منه
مثلا 80,000 80,000 درهم، ولا بار ديال ليبارغ هي 20. يعني شحال في النسبه المئويه؟ النسبه المئويه هي 20%. هي عطيكم شحال عطيكم تما لا بروبورسيون مارجينال 20%. 20% كتمشي ليبارغ، 80% كتمشي لا كونسوماسيون. دونك هاد لو ريفوني دو ديبار حنا غنشوفوا شنو هو ليفي مولتيبليكاتور. دونك هاد 80,000 اللي هي كونسوماسيون هو سي ان اوتر ريفوني. لا كونسوماسيون انت بحال قلتي عندك 100,000 ان ريفوني دو ديبار، سي بون غادي تستهلك فيها 80,000 وغتخبي فيها اش 20% هي 20,000. هذيك 80,000 اللي غتستهلكها كيفاش تستهلكها؟ غتمشي تشري بها دي بيان. دونك سا سرا ان ريفوني بوغ اش غتخلص هذا. مثلا سيبوز حنا اون فا سامبليفي، مشيتي عند واحد استهلكتي شريتي عنده 80,000 ديال لي بيان. دونك هاد 80,000 بوغ هذاك الدوزيام اجون، واخا هو بليزيور اجون ماشي بالضروره راه واحد، سا سرا اش ça sera un revenu pour H pour l'autre agent 80,000. لحد الان مفهوم هذا القضيه. سواء لان الفلوس انت اللي كتستهلكهم، ملي كتبغي تشري واحد لو بيان وكتعطيه كتشريه مثلا pour l'autre agent اللي شريتي عنده راه سي ان c'est un revenu, c'est bon. Donc tu as au départ 100,000 dirhams, tu as consommé 80,000 dirhams, tu as épargné 20,000. 20,000 هذه هي اللي بقات عندك épargne. هاد la part consommée, c'est un revenu pour un autre agent économique. هاد l'autre agent économique, on va supposer il va consommer ou il va épargner. Là on suppose que l'épargne toujours 20%. Il va épargner 20% des 80,000 ou il va consommer le reste. شحال l'épargne? Je pense les réponses عندكم ياك؟ معطيلكم les réponses. شحال تما l'épargne? Donc l'épargne يكون شحال؟ Il va épargner 16,000 ou il va consommer combien? شحال عندكم تما؟ 64,000. هاد 64,000 ça sera un revenu pour un autre agent économique. Donc 64,000, donc là 64,000, on va épargner 20% et on va consommer 80%. 20% et ça donne combien? 12,800. Et on va consommer le reste, c'est-à-dire 51,200. 51,200, là on va consommer 80%. 80% ça donne combien? 40,960 et on va épargner le reste. Épargner le reste, c'est-à-dire 10,240. D'abord le total, شحال عندكم le total? شحال le total? شحال le total ديال لي revenus؟ هنا يعني غنشدو هادي زايد هادي زايد هادي زايد هادي، ça donne combien? 295,200, c'est ça? 295,200. شحال عندنا le total ديال la consommation? 236,100. Total ديال l'épargne 50,040. C'est bon. اشنا هو l'effet multiplicateur? Hein? 59,040, oui, 59,040. اشنا هو l'effet multiplicateur? L'effet multiplicateur هو 100,000 عطاتنا 295,200. Qui multiplié, يعني le revenu il s'est multiplié plusieurs âges، ضاعف لينا plusieurs âges. هي في الحقيقه شحال كان في الاول؟ انت هذيك 100,000 ديالك الدخل، واش فهمتوني اش بغا يقول لينا كينز ببساطه؟ ملي كتعطي سيبوزون انت عطيتك 100,000، انت خدمتي عندي عطيتك 100,000. حنا سابقا قبل ما يجي كينز ينبهنا لهذا الامر، واش بحال كنعتبروا بان شحال عطيتي 100,000 وكتعطيها 100,000. 100,000 ما كتعطيش 100,000. 100,000 كتعطي كثر، كتعطيهاش كتبقى تضاعف. حنا ما خدناش ما لا نهايه، خدنا 4 ديال مشينا حتى ل 4، ممكن نزيدو 5 6 ونبقاو غاديين تنشوفوا شحال غتعطينا، شحال غتخرجينا هاد 100,000. لانه هاد 100,000 شديتها انا عطيتيني مثلا انا خدام، انا دابا خدمت درتي استثمار، خدمت عندك خدمتيني. هادشي اللي كيقول كينز بحال اللي كيقول الدوله، انت جيتي مثلا هاد الدوله جات استثمرات خدمات واحد الشخص ولا خدمات عباد الله وعطاتهم 100,000.
هاد 100,000 ما غتخرجش لينا غير 100,000. هاد 100,000 غتبقى تضاعف لي في ميتوبليكاتور غتعطيك اكثر. علاش؟ لان هاد الناس اللي عندهم 100,000 اش غيديروا بهاد 100,000؟ انت عطيتي العباد الله دابا 100,000، هاد الناس اللي خدامين عندك اش غيديروا بها؟ غنفترضوا حنا بانهم يفون ايبارني واحد لابار و يفون كونسومي واحد لابار. سي نورمال. لو ريفوني فين تيمشي؟ تيمشي لا كونسوماسيون و اون بار الاش épargner. Une partie il est consommé, une partie il est épargné. Donc, ils vont épargner 20%. Ou ils vont consommer 80%. Mais la consommation, il y a الاستهلاك. هو بالنسبة la consommation de 80,000, c'est un revenu pour d'autres agents économiques. انت ملي كتشد الدخل ديالك 100,000 مثلا وكتمشي كتستهلك 80,000، شنو كتستهلك؟ كتمشي تشري. دونك انت ملي كتشري هاد البيع وهاد البيع كتعطي الدخل، كتعطي الريفوني ديالك بور لي زوتر. سي ان ريفوني. شريتي عند واحد وعطيتيه 80,000، سي ان ريفوني بور لوي. سامو. دونك هنا عطانا في 80. هاد الناس حتى هما اللي شدوا هاد الريفوني ديال 80,000 يفون كونسومي اون بارتي، يفون ايبارني اون بارتي. هاد la partie consommée 64,000, c'est un revenu pour un autre ou pour d'autres agents économiques qui vont consommer une partie, qui vont épargner, etc. Donc on a le revenu de départ de 100,000 dirhams et c'est multiplié plusieurs fois. Au bout de 4 périodes, ça donne naissance à 295,200. هذا في 4 لي بيريود. لي في ملتي بحال اللي كيقول لك كيز ببساطه الا خدمتي عباد الله وعطيتي واحد الدخل، سي بون دانا ان انفستيسمون وخدمت وعطيتك دخل. ماشي مثلا بحال مثلا هنا حنا درنا سيبوزون انا جي انفيستي، درت ان انفستيسمون انيسيال اي زيرو، خدمت عباد الله، جي كري دو لومبلوا وعطيت 100,000. هنا لي في ايكونوميك النتيجه ماشي ما عندكش 100,000. عندك كاين تيقول لك عندك اكثر من 100,000. ليفي ملتيبليكاتور عندك 100. علاش؟ لان هذيك 100,000 ماشي الناس غيشدوها غيخشيوها في جيوبهم وغيخبيوها، غادي يستهلكوا فيها واحد النسبه، ومي غيستهلكوا هذاك الاستهلاك اللي غيستهلكوا سا ان ريفوني بور دوطر اجون، وهذوك اللي غيشدوها حتى هما غيعاودوا يستهلكوا. دونك كنبقاش كتكون واحد الصيروره اقتصاديه اللي كتخلي ان واحد لو ريفوني دو ديبار عطاناش ضاعف لينا بليزيور فوا. دونك 100,000 عطاتنا في او بو دو 4 بيريود 295,200. سي بون. دونك لي في ديال 100,000 ماشي هو 100,000 ولكن اكثر من جو بونس. فهمتوا المعنى؟ فهمتوا كيفاش زعما لي في ملتيبليكاتور. دونك لو ريفوني دو ديبار كيتضاعف. سي بون كيتضاعف لان لو ريفوني ديالي انا ماشي ديالي في الحقيقه، راه ديالي وغيولي ان ريفوني ديال دوطخ اجون ايكونوميك. هذاك مول الحانوت اللي عندك في الدب. انا جو في ليكسبليكي دون فاسون سامبل. منين جاي الدخل ديالو؟ من عند الناس اللي خدامين في الناس اللي كاين في الدرب. الى هذوك يعني الدخل ديال مول الحانوت انا باش نبسطها لكم. لو ريفوني ديال مول الحانوت هو في الحقيقه ما هو الا لو ريفوني ديال الناس. الا قطعتي الارزاق ديال دوك الناس اللي في الدرب مشى مول الحانوت، ما قطعتيش الارزاق ديال يعني اش؟ لان كاين علاقه. لان ان ريفوني ديال ان اجون سي با ان ريفوني بور لوي ميم سولمون، واني سي ان ريفوني بور لوي اي بور دوطخ اجون ايكونوميك. انت انا ملي كنتخلص كنشري الحوايج، كنشري الديسير، كنشري لي ليغوم، كنشري هادي كنشري. دونك كنولي كندير انا لو ريفوني ديالي سي لو ريفوني بور دوطخ اجون ايكونوميك. دونك هذاك لو ريفوني ديالي ولا ان ريفوني بور لي زوتر. دونك لو ريفوني كتولي عندنا لا ميتيبليكاسيون ديال لي ريفوني. دونك انت الا عطيتي خدمتي واحد ما درت ماشي لو ريفوني واحد اللي عطيتي، ولكن هذاك لو ريفوني ديالك غيساهم بواحد الشكل كبير في الاقتصاد. هذا هو الفكره ديال كينز. تعطي الناس كون ابيل ليفي ملتيبليكاتور il ne cesse de se multiplier. كينز كيقول il ne cesse de se multiplier. حنا خدنا على بيريود دو 4. حنا غنشوفوا ما لا نهايه اش غيطرا فيها. دونك اون كونستات اش عندكم تحت الطابلو. اون كونستات شويه يقرا لينا كمل اللي كان كيقرا. اون كونستات كو l'investissement initial de 100,000 dirhams. وي اليزي يلا سير بيو نتوما بحال خاصنا نبداو
تحت ستابل اون كونستات كل انفستيسمون خصنا نجي يمكن مشويطه ونبدا 200 000 dirhams oui il a engendré 200 dirhams de revenus au bout de 4 périodes seulement au bout de 4 périodes يعني ماشي حتى بيريود ماشي بالضبط لو طون نقولوا 4 اوبيراسيون يعني ملي كنشري انا راه كنعطي كيولي ان روفوني ديال ان اوتر اجون ايكونوميك هذاك حتى هو ملي كيشري يقد يكون فواحد لو لابس دو طون اللي هو قليل سي بون دونك هنا او بو دو 4 لو روفوني ديال 100 000 عطانا 295 سي بون دونك il s'est multiplié combien de fois الا بغينا نحسبوا لي في ملتيبليكاتور شحال الضعف 100000 كيفاش كنحسبوا لي في ملتيبليكاتور كنحسبوا واحد الكوفيسيون كا دونك 100000 عطاتنا اش عطاتنا 295200 سي بون دونك 100000 ضربات في شحال لي في ملتيبليكاتور هو هذاك شحال من مره ضاعفات باش دونك غندير دونك كا ايتيغال ا كوا ايتيغال 295200 divisé par h par 100 000 ça donne combien ça donne 2,95 يعني au bout de 4 périodes k est égal 2,80 presque 3 donc il s'est multiplié par le revenu au bout de 4 périodes il s'est multiplié par 3 fois la suite. Si on veut calculer la multiplication de l'investissement par un euro, la variation de revenu égale K fois la variation de l'investissement. Pour 4 périodes, 295 200 égale K. Voici درت لكم حسبناها في le tableau oui donc K est égal 280 oui. En fait ce multiplicateur tend vers pour un nombre infini de périodes. إلا بغينا نمشيو un nombre infini de périodes ما نحبسوش في 4 نمشيو لانفيني درتو النهاية الفرية ديالي انا نحسب لا ليميت ديال n lorsque ديال هاد الكا نشوفوا فين كتمشي شحال كتساوي lorsque n tend vers l'infini oui K égale 1 sur la est égal à 1 sur la proportion oui A épargné est égal 1 sur 1 moins la proportion marginale à consommer oui dans notre exemple K égale 1 donc là في l'exemple عطينكم E la proportion marginale à épargner النسبة ديال l'épargne donc il y a 20% donc K est égal 1 sur E ou là كنديروا 1 sur la proportion marginale à épargner اللي هي عندنا في l'exercice 02 يعني ما لا نهاية ديال لي بيريود من بعد واحد دونك غتكون 1 sur K كتساوي 1 sur 0,2 يعني كتساوي شحال 1 sur 0,2 ça donne combien ça donne 5 يعني 100000 غتعطينا شحال ما لا نهاية الا بقينا غاديين في هذا الطابلو غتبقى غادي حتى ما غتلقى لا كونسوماسيون حتى طون فيغ زيرو لوغسك الكونسوماسيون طون فيغ دونك هنا غتلقى 100000 كتعطيك شحال غتضاعف 5 المرات يعني غتوصل لاش غتعطيك 500000 يعني ان ريفوني ديال 100000 غيعطينا في ما لا نهايه ان ريفوني دو كومبيان ديال 500000 بيان سور سي اون سوبوز الا كنفترضوا بان فوالا لا بار دو ليبارني هي 20% لان في الواقع ماشي بالضروره لي ميناج كيبارنيو 20% كاين اللي غيبارني كاين اللي غيدخل في الريفوني كامل كاين اكسيتيرا صافي وي On peut dire que dans votre cas, un investissement initial de 100 000 dirhams génère un revenu national 5 fois l'investissement initial. C'est bon? يعني un investissement dans un premier temps ديال 100 000 يقد يعطيناش راه كيعطينا 5 المرات الدخل هذاك الدخل كو vous avez injecté في l'investissement de départ بلا هذوك لي revenus اللي كتفرق من بعد. Ah ça va حتى l'investissement شنو هو l'investissement alors غتشري دي بيان قلنا ça consiste à acquérir des biens احنا نشوفوا l'investissement انت شديتي عندك 100000 درتي بها مشروع شنو هذا المشروع شريتي دي بيان سي بون جبتي بنايه صابوا لك اللوكال درتي شريتي كراسه شريتي مثلا هاد الفلوس اللي خسرتيهم ça sera quoi pour les autres agents économiques un revenu c'est bon فهمتوا بلا ما هذا غير النهار الاول لا بروميير هذاك الشيء اللي درتي باش تمونطي الانفستيسمون ديالك
غير النهار الاول هذوك الفلوس اللي كتانجيكتي في الانفستيسمون ديالك باش دير المشروع ديالك راه هما كيدوبلاو. فما بالك النهار ملي غتخدم الناس وغتبدا تفرق عليهم وكتعطيهم دي روفون. دونك هنا كيولي عندنا لا مولتيبليكاسيون ديال لي روفون. سي بون. دونك هذا هو 15. دونك هنا 15 بحال قنعنا بطريقه علميه سيونتيفيك. شتي هذه دابا طريقه علميه اللي في هذا علاش قلنا 15 سي ان جيني. جاب لنا هاد لي في مولتيبليكاتور اللي ما كانش سابقا في ليكونومي وجابوا لنا شي حاجه جديده. بين لك بانه حنا في ليكونومي كنا كنعتقدوا بانه 100000 ما تعطيكاش الدرهم غيعطيك درهم التأثير ديالو 100000 كتبقى 100000. لا، ان روفوني كيعطينا دوطخ روفوني. سي بون. دونك الدوله ملي كتستثمر راه ماشي هذاك لو مونطون الوقع ديال راه ماشي الى انجيكتي في ليكونومي مثلا واحد لو مونطون دارجون راه ليفي ديال هذاك الاستثمار تيكون كبير. ديجا هذاك لو مونطون انفيستي تتعاود تميتريبليا بليزيور فوا بلوس هذوك الناس اللي خدامين كيكون عندهم دي روفوني وتا هما لي روفوني ديالهم سيغا ان روفوني بور دوطخ اجون ايكونوميك اي انسي دو سويت. دونك كتكون عندنا لا ميتيبليكاسيون ديال لي روفوني. سي بون. دونك ان روفوني ما كيعطيناش سي بون. لو روفوني ديالك ماشي ديالك في الحقيقه بوحدك بحال كان يبغي يقول لنا 15 فهمتي. لو روفوني ديالك راه سي ان روفوني بور دوطخ اجون. انت كتشد الفلوس اش كدير بهم؟ كتخلص بهم مول الحانوت. دونك راه مول الحانوت راه عايش واكل معاك انت. سي ان روفوني كيتسناك في تجي تشري عنده. كتمشي تشري بهم هادي كتمشي تعطي لهذا كتمشي. دونك لو روفوني ديالك سي با انت كتحاسبوها ديالك ولا في الحقيقه هو ماشي ديالك بوحدك ولكن كيعطي ساسغا واحد المورد ديال الدخل بور دوطخ اجون. فهمتوها مزيان؟ فهمتوا دابا هاد لي في لان هاد لي في مولتيبليكاتور الا ما شرحتوش لكم بهاد الطريقه مبسطه ما تفهموش. لا قريتوه في غالبا ما تقراو كون قريتوه دابا هنا ولا في لي مانويل ما غاديش تفهموا. ممكن اون اكسبليك با دو سيت فاسون. نقول لك انه سيج دو سي مولتيبليكاتور اللي ما غاتفهمهاش ما غاديش تفهم علاش كيفاش هاد الغوفوني كيبدا تيضاعف. هو دي فاسون سامبل بهاد الطريقه باش كتكون عندنا لا مولتيبليكاسيون ديال لو روفوني. وي كونستا. شو يعني قرينا كونستا؟ وي قري لنا سميتها كونستا. L'épargne et la consommation. Bien qu'il soit nécessaire de souligner qu'une partie de ce revenu peut être thésaurisée, oui. Thésaurisée, la thésaurisation. Oui. Donc, هادشي اللي قلنا اي ريفوني راه كيكون واحد لا بارتي فيه كونسومي وواحد لا بارتي فيهاش الي ايبارني. واحد البلاصه الا قال لك في حاله الى واحد لا بارتي الي تيزوريزي. شنو هي لا تيزوريزاسيون؟ غنشوفوها في ليبارن. لا تيزوريزاسيون هي واحد ليبارن نون برودكتيف، هو التوفير الغير المنتج. كيفاش التوفير غير منتج؟ التوفير غير منتج هو بحال مثلا انت كتجمع الفلوس حاط الفلوس في الدار، حاط الفلوس في الدار، هذا ايبارن نون كنعتبروها حيت ليبارن فيها وفيها. كاين ليبارن اللي كتساهم داخله في لو سيركوي ايكونوميك وكاين ليبارن اللي ما داخلاش في لو سيركوي ايكونوميك. شنو هي ليبارن؟ مثلا انت ملي كتحط الفلوس في الدار واحد ماشي بحال حاطهم في لا بنك. داير انت ايبارن في لا بنك، هذيك ليبارن اللي في لا بنك راه كيخدموا بها، يعني هذوك الفلوس خدامين داخلين في الاقتصاد. تي لا بنك تستعملهم تتسلف بهم دوطخ اجون ايكونوميك اكسيتيرا. سي بون. وين انت ملي كتشد الفلوس كتخبيهم في الدار كتسبب ازمه اقتصاديه. الا انت خبيتي هذا خبى مليار، هذا خبى 500 مليون، هذا خبى 600 مليون في الدار، هذا نوع من تهريب الاموال. سي بون. وكيضر بالاقتصاد، كتسمى لا تيزوريزاسيون، تتبانش لنا الفلوس فين تتمشي. سي بون. كاين مالوروزمون دي زاجون ايكونوميك ميم حنا وني او ماروك، كاين دي جون كي يعني qui veulent pas placer leur argent في le système bancaire etc.
بو بليزيور ريزون، مجموعة الأسباب، يا إما غالبا الضرائب. كاين هاد لا ريزون ديال لا ريليجيون، وين انا ما درتش شي ريشيرش سيونتيفيك، وين انا جو بونس كو لا ريزون نيميرو 1 هي لا فيسكاليتي. سي با ماشي كاع لا ريليجيون، ماشي لا ريليجيون. كاين دي جون اللي كيقول لك لا بونك وني قلال، وين النيميرو 1 بالنسبه للناس اللي عندهم فلوس وما كيحطوش. كاين الناس اللي ما عندوش مشكل في لا ريليجيون ولا شي حاجه، ولا يحط فلوسه في البنك، وين هو ما كيحطش فلوسه كاملين في لا بنك، كيحط واحد الحاجه، واحد الجزء باش واللي ما كيحطش كلشي خوفا من انه لو شيفر دافير ديالو ما يبانش، لانه هو في لا كونطابيليتي ديالو شي كاموفلي واحد لا بارتي ديال لو شيفر دافير. سي بون هادشي بيع معروف. الضرائب مثلا انت كتبيع مثلا في العام واحد لا سوم دارجون، انت كتقول لا انا كنبيعها 60 مليون. حتى الناس اللي كيديروا ديزافير اللي سون ايليسيت ولا شي حاجه. فوالا دون بار، فوالا خلي هادوك ما نهضروش كاع على هادوك. انا تنهضر مع الناس اللي دايرين دي زافير كي سون ليسيت وهذا، يعني سكون ابيل ليفازيون فيسكال. ليفازيون فيسكال التهرب الضريبي. كاين عندنا التهرب الضريبي، يعني علاش؟ لانه مثلا كاين الناس اللي كيهتهرب من الضرائب هكا داير، كيبغيش الضريبه. لان هنا سي بوركوا يفو ماروك ريفوار لو سيستيم فيسكال. كاين واحد لا ريفورم كي بورت سور هاد لو كوتي، وديجا بداو فيها دي زيليمون ولكن باقي انسوفيزونت، لان عندنا واحد شويه ديال لا بريسيون فيسكال، الضغط الضريبي. الضغط الضريبي هو انهم كيكونوا الضرائب بزاف. المقاوله كاين عندها وسائل ديال الطرق ديالها في المحاسبه باش ممكن انها ما تديكلاريش لك المبيعات ديالها كاملين، ما تعطيكش الحقيقه ديالها. سي بوركوا في لو بيلون في لا كونطابيليتي معروف هاد القضيه. غير جينيرالمون لونتربريز عندها 3 بيلون. عندها لو بيلون الحقيقي اللي ما كتوريه حتى واحد، وعندها لو بيلون اللي كدير لا بنك باش تاخذ لك كريدي. هنا كتبين بان لونتربريز خدامه مزيان، لان لا بنك خاصها دي غارونتي كوم بان لونتربريز خدامه. وكاين لو بيلون فيسكال، هذاك لو بيلون اللي كتدير الضريبه اللي كتبين لها بان هي ميته عيان تنديبانيو باش ما يخلصوش الضرائب. هذا سكون ابل لو بيلون فيسكال. دونك مالوغوزمون دونك هنا وهذه شي حاجه اللي هي ماشي كاينه في المغرب، كاينه في واحد العدد ديال الدول. معروف هاد القضيه تاع حتى اللعابه كتسمعوا كوم هاد اللاعب تابعينو هاد اللاعب تابعينو علاش؟ بتهمه التهرب الضريبي. كان كريستيانو رونالدو حتى هو كان متابع، واحد العدد ديال اللعابه كبار كانوا متابعين.